يا مرحبا، شلونكم؟ شخباركم؟ بما انه حارة الدنيا كلش وبدينا نستخدم العطور الباردة الفواحة اللي تعزز الطاقة الأنثوية عند كل النساء، هذا العطر Lady من Heaven Scent. طبعا اريد اقول لكم على شغلة، انه انا طلعته من البيت لانه بصراحة ما قمت اسيطر عليه، ياهو الداخل والرايح ياخذ من عنده، يخلي من عنده. هذا العطر كلش طيب، بثباتية كلش عالية لمدة 12 ساعة. إضافة إلى هذا الشيء، العطر مكوناته هو من البرتقال والفانيلا، إضافة إلى هذا يجي وياه مسك حتى يثبت قاعدة العطر. كلش كلش طيب وأنصح كل بنية بيه. إضافة إلى هذا الشيء طلعته أنا من البيت حتى أسيطر عليه، خليته بالسيارة حتى كل ما أطلع أخليه من عنده. العطر يموت، حرفيا يموت، حتى الزجاجة مالته إيش قد تشبه الصيف وإيش قد مبينة هيجي جذابة ومبين العطر طيب. بس تشوفون الزجاجة مالته تحسون العطر يجنن يموت. فأنا أستخدم من عنده. إضافة إلى هذا الشيء، ما راح أخلي أحد يستخدم من عنده. الموضوع المهم شنو؟ إنه هذا يجينا من الإمارات، حصريا من الإمارات، تقدرون تطلبوه من التاك اللي أنا راح أخلي لكم إياه، ويجي لكم حصريا من الإمارات.